الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن لقاءنا اليوم معكم بمشيئة الله تعالى تحت عنوان شقي أم سعيد؟ نعم، شقي أم سعيد. فتعالوا معي لنتعرف على الأشقياء والسعداء. أما السعداء فيأخذون كتابهم فيفرحون فرحا لم يفرحوا مثله قط، وإذا بهم يساقون إلى مقعد صدق عند مليك مقتدر. أما الأشقياء فكيف يساقون؟ يساقون بالإهانة. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا، ويساقون بالسلاسل والأعلال، فيقول قائل منهم: يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه، يا ليتها كانت القاضية، ما أغنى عني ماليه، هلك عني سلطانيه. فيأتي الجواب الذي لا جواب بعده: خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه، ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. انظروا وهم يصطرخون فيها وينادون: يا مالك قد أثقلنا الحديث، يا مالك قد نضجت منا الجلود، يا مالك قد تقطعت منا الكبود، يا مالك العدم خير من هذا الوجود، يا مالك أخرجنا منها إلى المعاصي والذنوب لا نعود. نعم، فيجيب لهم المولى بعد 1000 عام، ولكن الإجابة هي أشد وأغلظ من العقاب. فيقول لهم المولى: اخسؤوا ولا تكلمون، فيبكون بكاء شديدا حتى تنقطع دموعهم، ثم يبكون بعد ذلك دما لو سيرت فيه السفن لجرت. مثل لنفسك أيها المغرور. يوم القيامة والسماء تمور، هذا وقد جاء نور دين الله جاء مسلما، فاحذر بأن يأتي يوم ما لك فيه نور. كما قال الشاعر: وإذا بالرضيع بأمه متعلقا، وإذا بالرضيع بأمه متعلقا، خوفا من الحساب وقلبه مذعور، هذا بلا ذنب يخاف لهوله، فكيف المصر على الذنوب دهور. أحبتي في الله، أما السعداء فما زالوا يمشون حتى يدخلون الجنة، وإذا بهم يسمعون مناديا ينادي ويقول: السلام عليكم يا أهل الجنة السعداء، على الأرائك ينظرون، وقد أجرى الله في وجوههم نظرة النعيم، وطعامهم وفاكهة مما يتخيرون، ولحم الطير مما يشتهون، وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون. وإن سألت عن الشراب فسقاهم ربهم شرابا طهورا. وإن سألت عن الأنهار، وأنهار من ماء غير آس، وأنهار من لبن لم يتغير طعمه، وأنهار من عسل مصفى. وإن سألت عن الثياب فالثياب من الحرير. وإن سألت عن الأساور فالأساور من فضة. وإن سألت عن القصور فلبنة من ذهب ولبنة من فضة، وملاتها المسك وترابها الزعفران. وإن سألت عن السقف فالسقف هو عرش الرحمن. وإن سألت عن الأصوات فالأصوات الحريات، وأعظم من ذلك أصوات الملائكة، وأعظم من ذلك أصوات الأنبياء، وأعظم من ذلك كله كلام رب العالمين. فاختر لنفسك أيها الحبيب: أتكون مع الأشقياء أصحاب النار، أتكون مع السعداء أصحاب الجنة. يجب عليك أن تسلك الطريق المصطفى صلى الله عليه وسلم. إلى هذا القدر أن يكتفي سائل الله عز وجل أن يغفر لنا ذنوبنا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام.